يا حلوين يا مشاهدين يا أحبائي، صار عنا مثل كأنه قشرناها. معي حق ولا ما معي حق؟ معنا حق. شلنا على جنب كمان نفس الموضوع، شلنا عندنا الجزر نفس الموضوع. طلعوا ها، هيدي بصلي هيك شلنا قصيناها بالنص. بدنا كمان البصلة تكون شرائح. هيدا كمان الصوص من فوق، وبتلاحظوا انه السلطة بتبلش تلمع عنا بطريقة حلوة. وبنجي بنقول هيدي وصفتنا كمان لليوم. السلطة صارت جاهزة اليوم لحلقتنا، فنحطها هون معلقة تحت الشمس. بس كلنا عارفين انه نحن عم نعمل بكل حلقة 3 وصفات.